البلطية لسه طالعة معانا اهيت. هي وقعت طبعا في الطين لأن الأرض اللي احنا بنصطاد فيها أرض طينية زي ما حضراتكم شايفين. إن شاء الله ربنا سبحانه وتعالى رزقنا بلطية اهي لسه طالعة. بمجرد ما نزلنا السن المية هي راحت بلع على طول. قلنا نصورها ووريها لحضراتكم بإذن الله. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ربنا سبحانه وتعالى رزقنا البلطية دي دلوقتي لسه طالعة. قلنا نصورها ونوريها لحضراتكم اهي زي ما شايفين، يعني أكبر من كف الإيد ما شاء الله. ربنا ييسرها إن شاء الله، يطلع معنا حاجة بإذن الله أكبر من كده. دعواتكم لينا إن شاء الله ربنا يرزقنا سبحانه وتعالى بحاجة أكبر هنصورها إن شاء الله ونوريها لحضراتكم.